في هذه الحياة تقدر تغلط بزاف ديال الاغلاط، ولكن كاع هاد الاغلاط عندهم الحل، ليهم الحل. الا هذا الغلط هذا اللي نقول لك في هذا الفيديو هذا اتندم اشد الندم الا درتيه وما عندوش الحل. في البدايات ديالي فاش يلاه بديت صناعة المحتوى، يلاه بديت كنوصل ديك 10 K 20 K 30 K، بدا كيعرفني شويه. جا عندي واحد الانسان قال لي بغيت ناخذ عندك استشاره. بالمناسبة انا كندير استشاره في صناعة المحتوى، الا بغيتيها راه تواصل معايا في هذا الرقم. المهم جا عندي قال لي بغيت استشاره كذا كذا، قلت ليه مرحبا ندير لك استشاره في صناعة المحتوى، كبغي دير المحتوى نعاونك دير المحتوى. جا عندي السيد كنهضر معاه كنسولو قبل ما ندير الاستشارة، قلت له واش بديتي؟ قال لي لا مازال ما بديتش، شي عام هذه وانا كنفكر، وراك عارف كل شوية شنو كنقول، مرة كنقول نشري كاميرا، نشري مايك، عاد نبدا، صافي حاجة كتجرك الحاجة، الشغل هذا ما بديتش عام وانا تنفكر نبدا مازال ما بديتش. قلت لي شوف دابا انت واش متاكد بلي باغي تبدا؟ قال لي متاكد بلي باغي نبدا. قلت لي شوف هاد الاستشارة اللي درتيها راه كتخلص فلوسك، يعني ما ديرهاش وانت ما غاتبداش بلا ما تدخلني نضيع لك فلوسك. قال لي شوف انا متاكد انني باغي نبدا وغنبدا ان شاء الله. قلت لي مرحبا. فين كندير استشاره، بديت كنعطي شي اسرار باش ينجحوا كذا في صناعة المحتوى، وعطيته خطه عملية. قلت لي شوف فلان هاد الخطة اللي نعطيك دابا سير عليها، ما تقول لي لا ما عندي وقت لا ما عندي معدات لا والو، ما تعطيني حتى شي عذر. هاد الخطة اللي عطيتك غتمشي عليها 3 شهور الاولانيين، من هاد النهار الاستشارة تدوز 90 يوم، دير هادشي اللي كفاك كامل، دير فيديو كل نهار، تبقى تصايب فيديو كل نهار في الاول، من وراها دير جوج فيديو تكون وباقي الخطة صافي. سالينا الاستشارة هكا، انا مشيت كنخدم على راسي، دازت مده شهر شهرين 3 شهور، جبت الدرع الفضي ديالي، دازت واحد ما عرفت شحال د الوقت داز، حتى كيجي عندي واحد النهار واحد الشخص كيصيفط لي في الواتساب السلام عليكم السلام عليكم، شكون معايا؟ ما عقلتيش عليا؟ قلت ليه شكون جا ما عقلتش عليك؟ قال لي انا هو فلان اللي كنتي درتي لي الاستشارة شحال هادي. بقى كيعطيني des détails حتى عرفتو. قلت ليه مضرا فلان فين وصلتي وكذا؟ قال لي باقي ما بديتش. قلت ليه كيفاش باقي ما بديتيش؟ وقال لي ودابا انت عطيتيني خطه وجاتني زوينة وتحمست باش نديرها، ولكن قلت اللهم نديرها بالمحتوى بالمعدات اللازمة، نمشي نشري كاميرا نشري مايك عاد نبدا في الخطة باش نطلع contenu ناضي. بقيت هكا من هنا من هنا، نشري مايك جيب مايك نشري مايك كذا كذا، والحياة كتجرك حتى لقيت راسي مازال ما خديت لا مايك لا كاميرا ومازال ما بديتش. قلت ليه فلان الا ما كنتيش تبدا بلا ما تبقى تحمق راسك بالاسرار كيفاش تنجح وكذا ولا ال matériel ولا كذا، ما غتحتاج لا matériel لا والو. هو كان جا عندي على ود الميكروفون اللي كنبيع مايكروفونات، تقاداو لي الميكروفون ديال 250 درهم، بقاو لي غادي 600 درهم، بغيتهم توصل في هذا الرقم. جا عندي على قبل لي مايكروفون باش يشريهم وكذا. قلت ليه خويا بلا ما تعذب راسك، الا ما كنتيش تبدا بتليفونك هو الاول راه ما عمرك غادي تبدا. وهاد الحاجة هي اللي بغيت نوصل لك انت من هذا الفيديو، اسمعني مزيان. دابا هذا الانسان هذا عامين ولا عام ونص وهو كيتسنى ومازال ما بداش. خليني نوضح لك الصورة اكثر. انا فاش بديت راه هاد عام ونص تقريبا في صناعة المحتوى، عام ونص جبت الدرع الفضي ديالي، يعني وصلت لهذا الشيء كامل في عام ونص. دابا تخيل هذا الانسان اللي عامين وهو كيتسنى ومازال ما بداش، تخيل كون بدا فين كان يوصل. راه اقل حاجة 100 K، اقل حاجة، يعني كون كان بدا كون راه كان وصل لشي حوايج كبار من هادشي اللي وصلت ليه انايا. راه هو قبل مني هو كيفكر يبدا، انا راه جيت من موراه وبديت ودرت، وراه نفس الحاجة بالنسبة ماشي غير في صناعة المحتوى، في اي حاجة في الحياة. راه تبقى تقول غنبدا غدا غنبدا غدا غنبدا غدا غنبدا غدا، الناس يبداو يجيو من موراك كيبداو وغيديروا، وانت باقي كتقول غنبدا غدا. وهذا اكبر غلط كيديروا اي انسان في اي مجال وفي اي حاجة في هذه الحياة. كاين اللي تيديرها مع الصلاة، كاين اللي تيديرها مع القران، كاين اللي تيديرها في الخدمة، كاين اللي تيديرها مع العائلة، كل واحد مع اش تيديرها. غنبقى خدام دابا على ال business ديالي، من بعد نعطي الوقت حتى الغدا ونعطي الوقت لعائلتي، من بعد منين ندير نعطي الوقت لعائلتي. شوف باغي تصلي ما تصليش اليوم تبداها من المغرب، خليتها الغدا وبداها من الصبح، غدا عاوتاني واه مشى لينا الصبح، خليتها الغدا وبداها عاوتاني من الصبح، من الاول بدا. باغي نقطع العادة السرية لا، شوف خليها تزوج غادي تقطع العادة السرية، دير اليوم غدا ان شاء الله تقطع. راه هذا الانسان اللي كيبقى يقول غدا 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 راه ما كاين لا بو غدا، راه غدا عمره ما غادي يوصل. راه شحال من حاجة بقيتي كتقول هاي العادة السرية اللي كنتي مدمن عليها، شحال من مرة بقيتي كتقول غدا غدا غنقطع، فين ما عمرو جا هاد غدا، ما عمرو جا هاد غدا. وراه نفس الحاجة بالنسبة لاي حاجة، الا كنتي باغي تبدا شي حاجة، جاتك فكرة تبدا شي حاجة، قول بسم الله وبدا. حتى شي حاجة ما كتبدا perfect، ما يمكنش تولي واعر واخا نعطيك ال matériel ديال العالم كامل، لا في صناعة المحتوى ولا في غيرها، واخا نعطيك راس المال قدو قداش باش تبدا e-commerce ولا باش تبدا مشروع ديالك، ما عمرك غادي تولي ناضي. راه خاصك تبدا، بغيت كتفكر تبدا شي مشروع بدا بلا ما تسنى راس المال، بدا باي راس المال بسيط واخا يكون عندك اللي كان عندك بدا. راه هاد الغدا غدا راه كتخلع على واحد النهار غتلقى راسك في السبيطار عندك واحد 75 عام ولا 80 عام وملوي عليك السلوكه وما درتيهاش، ما درتيش داكشي اللي كنتي كتقول ديرو غدا. ديك الساعة راه ما غاديش تقول غدا، لان ديك الساعة انت غدا شنو كيبان لك فيه؟ غدا كيبان لك فيه القبر، غدا كيبان لك فيه ملك الموت، ما كيبانلكش غدا راك انت باقي تعيش. واللهم خدم دابا ما حدك باقي صغير وما عندك l'énergie، ما حد باقي عندك الطاقة تقول راني غندير غدا. راه واحد الوقيته توصل في حياتك ما تبقاش عندك ديك الطاقة تقول ها غدا ندير، غتولي تقول صافي ما درتش وغتندم، حتى تقول غدا غندم على داك الشيء اللي ما درتش شحال هادي عاوتاني. ما تبقاش تفكر انك غدا تبدا لان الطاقة سالات لك. اللهم بدا دابا. شفتي هذا الفيديو هذا، هذا الفيديو اشارة من عند الله عز وجل. شنو ما كنتي كتفكر تبدا الصلاة، كنتي باغي تقطع البلية، باغي تقطع العادة السرية، باغي تبدا الخدمة، وصافي اشارة عطاها لك الله عز وجل. لا ما اهتديتيش، ما مشيتيش بهذه الاشارة هذه، راه ما عرفتش باش غادي تمشي نتايا. راه كشكشنا عليك دابا، كشكشت الهضرة، وما الا ما بديتيش صافي ما كاين والو، والله ما كاينه شي حاجة الا ما بديتيش دابا. راه ما تبقاش تقول لي غدا ما غادي تجي حتى شي حاجة غدا تخليك تبدا. هاي ثق بيا وقول بسم الله وبدا، راه ما يكون الخير. راه الله عز وجل ما كيدير، راه كل حاجة اعملوا فسيرى الله عملكم. اي حاجة درتيها الله غيجازي المجهودات ديالك. الله ما قالكش في صناعة المحتوى، ما قالكش راه الا بديتي صناعة المحتوى راه خاصك تشري كاميرا عاد توصل. الله عز وجل يشوفك كدير مجهود في صناعة المحتوى، التليفون عندك غادي توصل به. انا راه وصلت، ما شريت مايكروفون غالي حتى وصلت لواحد 10 K. ما شريت هذا الميكروفون هذا اللي كنبيع ب 600 درهم، هذا هو اللي كنبيع ب 600، ما شريتوش حتى وصلت ل 10 K، وهو اللي وصلني ل 100 K، وكان بامكاني نوصل به حتى المليون، نقدر نوصل به حتى المليون، ولكن فضلت انني نزيد investir ونشري هذا الميكروفون. الله عز وجل راه ما قالكش شوف بداها من الصبح، ما تبدانيش وانا ما تبداش لي الصلاة الوسط، انت كتصلي ليا ما تبداش لي الوسط، بداها لي من الاول من الصبح. الا زهقتي الصبح ما تصليش العصر. واش هذا العقل هذا؟ الله ما قالكش هذا الشيء. الله قال اعملوا فسيرى عملكم. إن الله كيبغي المتوكلين، الناس اللي كيتوكلوا عليه. توكل على الله وبدا كيما انت وصافي، وهذا ما كان. وبالمناسبة الا كنتي مدمن على العادة السرية وديما كتقول ديك غدا غنحبس، غدا غنحبس، شوف اليوم غيجي هذاك غدا اللي كتسناه. تفرج في هذا الفيديو هذا، هو اللي عاونني باش حبستها. عامين هذه ما درتهاش، عطيتك فيه كاع الاسرار كاع الاسرار كاع الاسرار. الا تفرجتي فيه ودرتي داكشي اللي فيه ما عمرك تعاود ديرها، وثق فيا.